محققة بتحاول تجمع معلومات عن المشتبه فيها في جريمة قتل غامضة، ولكنها بتلاقي المشتبه الرئيسي في القضية مقتولة بطريقة وحشية هي كمان، وبسبب ده القضية بتتعقد أكتر وأكتر. بيبدأ فيلمنا بخبر بيتكلم عن ازدياد عدد الوفيات في الهند بسبب فيروس كورونا، وبنشوف مجموعة من الأشخاص وهم بيعملوا مراسم جنازة لشخص متوفي قريب من النهر، وفي الوقت ده بيجي شخص لابس كمامة وبيرمي جثة شخص مقتول في النهر ده. وفي مكان تاني بنشوف المحققة بريشكا وهي بتحاول تقنع سايا واحدة من المواطنين المصابة بالفيروس إنها تلبس الكمامة بتاعتها علشان الفيروس ما ينتشرش، ولكنها بترفض وبتهاجم كل الموجودين في المكان، فبتضطر بريشكا إنها تتعامل معاها بنفس أسلوبها قليل الذوق، فبتضربها بالقلم وبتلبسها الكمامة غصب عنها وبتحجزها في المستشفى. ولما بتعرف بخصوص الجثة بتروح للمكان وبتبدأ تستكشفه، وبعدين بتسمع أقوال الشاهد وبتروح لاسم الشرطة، فواحد من الضباط بيعرفها إن المستشفى هتبعت لهم ممرض ياخد عينة من دمها علشان يتأكدوا إنها ما اتصابتش بسبب السيدة اللي اتعاملت معاها. وبعد ما بيوصل الممرض وبيسحب العينة بيعرفها زميلها إن مديرتهم عايزاها فبتروح لها، ولما بتسمعها بتعتذر لابنها إنها مش هتقدر تقضي اليوم بسبب ضغط الشغل، بتقول لها تروح وهي هتهتم بكل حاجة مكانها، لكنها بترفض وبتقول لها إنها ما ينفعش تعتمد عليها بسبب الفضيحة اللي سببتها لهم وهي بتتعامل مع مريضة الكورونا، وبتطلب منها تنزل اعتذار رسمي على الصفحة. وقبل ما تمشي بتديها لعبة وبتطلب منها توصلها لابنها في طريقها، وفعلا بتعمل كده، ولكن الولد بيكون قليل الذوق زي والدته وبيرمي اللعبة في وشها. ولما بتوصل لبيتها وبتقيس السكر لباباها بتلاقيه مش مظبوط، فبتفهم انه اكل حلويات وعلشان كده بتفقد اعصابها عليه، وبتطلب منه يهتم بصحته اكتر من كده لانها مش هتتحمل تشوفه بيعاني، وبتاخد كل الحلويات اللي معاه وبتمشي. وتاني يوم بتروح للمستشفى علشان تعرف نتائج تقرير الطب الشرعي، فدكتور جوتام المسؤول عنها بيقول لها انه محتاج يومين علشان يقدر يديها التقرير، وبيعرفها ان الضحية شخص نباتي، لكن وهو بيفحصه لاحظ وجود دهون حيوانية على اسنانه. وفي الوقت ده مرات المتوفي وداندا اخوها بيوصلوا للمستشفى، وبيحاول اخوها يسبب فوضى علشان يسمحوا لهم ياخدوا الجثة، ولكن بريشكا بتوقفه عند حده وبتسمح للزوجة انها تدخل علشان تتعرف على الجثة، وبعدها بتتأكد انه كان نباتي فعلا زي ما الدكتور قال وانه عنده مصنع جلود، فبتوعدها انها ترجع لها حقه في اسرع وقت، وبتسيبها وبتروح تحقق في المصنع اللي بيكون واضح انه اتقتل فيه. وهناك داندا بيكون موجود، ولما بتتحرى عن الموظفين اللي بيشتغلوا في المكان بتعرف ان كل الموظفين استمروا في الشغل عادي بعد اختفاء الضحية ما عدا موظفة اسمها مشرام، وان الموظفة دي مختفية من نفس اليوم اللي هو اختفى فيه. ولما بتتحرى عنها بتعرف ان جدها هو كمان اشتغل في المصنع ده لمدة 40 سنة. وفي نفس الوقت ده بنشوف جدها وهو بيقدم بلاغ باختفائها من يومين، وبيكون موجود معاه شخص تاني اسمه ساندي، وبيكون واضح عليه التوتر، ولما الضابط بيسأله هو يقرب لها ايه بيقول له انه صديقها. وفي نفس الوقت ده بريشكا بتروح لمرات دايا المتوفي وبتبلغها انها تستلم جثته بعد يومين لما تقرير الطب الشرعي يخرج، وبتطلب منها تعرفها هي كانت فين يوم الحادثة، فبتأكد عليها بان هي واخوها كانوا موجودين مع بعض في البيت، وبتقول لها انها تقدر تتأكد من ده عن طريق دكتور بريك اللي بيشتغل معاها في الصيدلية اللي بتديرها، لانها في اليوم ده اتكلمت معاه فيديو، وبتنفي تماما انها تعرف بنت اسمها مشرام. وقبل ما بريشكا تمشي من عندها بتديها علبة برشام وبتطلب منها تديها لباباها لانه مفيد جدا للسكر. وتاني يوم في المستشفى جوتام بيوري لبريشكا بلورة ازاز وبيعرفها انها من ضمن الحاجات اللي اخدها من المصنع، وبيوضح لها انها عليها نقط دم من داية وبصمات لشخص مجهول، وده بيكون معناه انها بنسبة كبيرة سلاح الجريمة. وفي نفس الوقت ده بيوصل لها رسالة من مساعدها بسجل مكالمات داية، وبيكون من ضمنهم شخص اسمه هيمنت متصل عليه 12 مرة، فبتقرر انها تروح تحقق معاه. واول ما بتوصل لبيته بتشوف شخص مغطي وشه وهو نازل من الاسانسير، ولما بتسأل هيمنت عنه بيقول لها انه ما يعرفوش وما يعرفش اي حاجة بخصوص موت داية، وبيقول لها انه كان بيتصل عليها علشان يكلم مراته لان في شغل ما بينهم وما كانتش بترد على تليفونها، وبيقفل الشباك من غير ما يسمح لها تكمل اسئلتها. وفي نفس الوقت ده مديرتها بتتصل عليها وبتلومها لانها ما نزلتش الاعتذار زي ما طلبت منها، وبتطلب منها تنزله حالا، وفعلا بتنفذ كلامها. ولما بتروح تطمن على سايا في المستشفى دافنشي ابنها بيلومها لانها دخلتها المستشفى غصب عنها، وبيقول لها ان حالتها كانت احسن وهي في البيت،
وبيعرفها إن الأكسجين منخفض جدا في جسمها وإنه مش عارف يسد تكاليف علاجها وتكاليف المستشفى، وبسبب ده بتتأثر وبتطلب منه يتصوروا مع بعض وتشير الصورة في الستوري بتاعتها وتجمع له تبرعات. فبيوافق لأنه ما بيكونش قدامه أي حل تاني علشان يساعد والدته. وبالليل بنشوف بريشكا وهي بتراجع كاميرات مراقبة المصنع وبتلاحظ من نظرات مشرام لدايا إنها متغاظة منه. وفي الوقت ده باباها بيقاطعها وبيعرفها إن السمسار هيجي تاني يوم علشان يفرج البيت للمشتريين الجداد، فبترفض إنها تستقبله وبتقوله إنها مش مطمناله والأفضل يشوفوا حد تاني، فبيطلب منها تشوف هي وتعرفه. وتاني يوم في جنازة دايا بتكون شاكة إن دندا ليه علاقة بالجريمة وعلشان كده بتسأله لو كان على معرفة بمشرام، لكنه بينفي كلامها وبيقول لها إنها بتشتغل في قسم الحسابات وهو ملوش علاقة بالقسم ده. فبتستغرب كلامه وبتسأله طالما ما يعرفهاش ليه متفاعل مع صورها على السوشيال ميديا، فبيقول لها إن دي مجرد صدفة مش أكتر. وفي الوقت ده بيجي رئيس الوزراء سيتو يتكلم معاها وبيوضح لها إنه صديق مرات المتوفي وعلشان كده حاضر الجنازة، وبيقول لها إنه على معرفة بمديرتها وبيطلب منها تتواصل معاه في أي وقت لو احتاجت أي مساعدة. فبتطلب منه يوفر لها أدوية معينة محتاجاها المريضة تقرب لها ومش عارفة توفرها، فبيوافق على طلبها وبيطلب منها تملي مساعده اسم المريضة والمستشفى وهو يهتم بالوضع بنفسه. وبنعرف إنها طلبت الأدوية دي لسايا والدة دافنشي. وبالليل بتروح لبيت جد مشرام علشان تفتشه، ولما بتطلب من الجد يحكي لها عنها بيقول لها إنها عايشة معاه من لما كان عمرها 3 سنين، وده لأن والدتها مسجونة وهي عاشت حياتها زي الأولاد، وإنه كل ما كان بيحاول يغير من أسلوبها ما كانتش بتهتم بكلامه. وبيعرفها إن أغلب وقتها كانت بتقضيه مع ساندي جارهم لأنهم كانوا بيصوروا فيديوهات أغاني ليهم مع بعض علشان ينشروها على السوشيال ميديا. فبتقرر بريشكا إنها تروح تحقق معاه هو كمان، ولما بتخبط على الباب وما بيسمعهاش بسبب الأغاني اللي بيكون بيسمعها بتكسر الباب وبتدخل من غير إذن، ولما بيرفض يتكلم معاها بوضوح بتهدده إنها تقبض عليه بتهمة إنها مسكته متلبس وهو بيشرب مخدرات. وفي الوقت ده مديرتها بتتصل عليها وبتبلغها إن باباها كلمها وقال لها إن في أشخاص عنده في المكتب بيحاولوا يمضوه على أوراق غصب عنه. ولما بتعرف إنها لسه ما أخدتش أقوال ناندا بتطلب منها تتصل عليه وتحدد معاه ميعاد، وبتأكد عليها تعامله باحترام لأنه من طبقة عالية على عكس سايا اللي ضربتها بالقلم. ولما بريشكا بترجع لبيتها بتشوف باباها منهار وبيكون متوتر ومعتقد إن الأشخاص اللي هاجموه الصبح هيرجعوا مرة تانية، فبتحاول تهديه وبتقول له إنها تتصل على صديقها الشرطي وهتخليه يجي يراقب المكان، وبتتصل على جوتام وبتطلب منه يجيلها علشان يطمنها على حالته. وفعلا بيروح وبيمثل على باباها إنه شرطي زي ما هي قالت له، وبيطمنه إنه فتش في كل مكان حوالين البيت ومفيش أي خطر. وبعد ما بيهدوه بيخلوه ينام بيقعدوا يتكلموا مع بعض عن القضية. وفي الوقت ده بنشوف ذكرى من ماضي مشرام وهي قاعدة بتتكلم مع داندا في مكتب دايا، وبنعرف إنهم على علاقة ببعض وعلشان كده هدايا بيهينهم هما الاتنين وبيطرد داندا من المكان، وبيفضل يقلل من مشرام قدام الموظفين لحد ما بتحس برغبة في إنها تنتقم منه. وبتروح بالليل للمصنع وهي مش في وعيها وبتقرر تحرقه، لكن ساندي بيهديها وبيرجعها للبيت. وفي الوقت الحالي بنعرف إن بريشكا خلفت كلام مديرتها وعملت داندا زيه زي باقي الناس وخلت مساعدها يجيبه غصب عنه لاسم الشرطة علشان تحقق معاه. ولما بتسأله عن مكان بريشكا وآخر مرة اتقابلوا فيها بيرفض يتكلم وبتقوله إن السكوت مش هيفيده لأنه المشتبه الرئيسي في القضية، وبتقوله إنها عارفة إن مشرام حبيبته وإنها متوقعة إنه يكون خلاها تقتل دايا علشان ياخد ممتلكاته وبعد كده قتلها هي كمان. وفي الوقت ده مديرتها بتوصل لاسم الشرطة وبتلومها لأنها ما نفذتش أوامرها، فبتحاول تشرح لها إنها متأكدة إن هو اللي قتل دايا ومحتاجة ساعة واحدة بس وهتخليه يعترف، فبتهزقها قدام زمايلها وبتطلب منها تسيبه يمشي وبتستبعدها من القضية. وفي الوقت ده رئيس الوزراء بيتصل عليها وبيقول لها إنه قرر يديها شقة في الإسكان الجديد من غير أي مقابل، ولما بتسأله عن السبب بيقول لها تعتبرها عمل خيري وبيقفل السكة. ولأنها بتكون متضايقة من اللي حصل معاها بتروح تقابل جوتام وبيشربوا هما الاتنين مع بعض لحد ما بتسكر، فبتاخده معاها البيت المديرة وبتكسر لها إزاز الشباك بطوبة وبتهرب معاه وهي بتضحك. وفي الوقت ده جوتام بيجيله اتصال بإنهم لقوا مشرام لكنها مقتولة. ولما بريشكا بتروح لشغلها تاني يوم وبتحاول تطلع على ملف القضية زميلها بيرفض يديهولها وبيعرفها إن المديرة مستنياها في مكتبها. ولما بتدخل لها وبتسألها عن سبب استدعائها بتوريها فيديو ليها وهي بتخبط إزاز الشباك بالطوب، وبتطلب منها تسلم الشارة والسلاح.
وبسبب ده بريشكا بتدخل في حالة اكتئاب وبتفضل كذا يوم قاعدة في البيت ما بتعملش أي حاجة غير إنها بتشرب بس. وبسبب ده باباها بيفقد أعصابه عليها وبيقول لها إنها إنسانة فاشلة وعلشان كده ما اتجوزتش لحد دلوقتي، فبتفقد أعصابها عليه هي كمان وبتقول له إنها هي اللي مش عايزة تتجوز وإنه أب أناني وما بيفكرش غير في صورته الاجتماعية وبس. وبعد ما بتهدى بتعتذر على كلامها وبتطلب منه يسامحها. ولما بتتصل على جوتام وبتحاول تعرف منه معلومات الطريقة اللي مشرام اتقتلت بيها بيقول لها إنه مش هيقدر يعرفها معلومات كتير لأنها خلاص خسرت وظيفتها، لكنه بيقول لها إن أهم حاجة هو إنه لقى في جيبها العقار اللي الدولة بتعاني من عجز في توفيره لمرضى الكورونا، وده على الرغم من إنها ما كانتش مصابة بالفيروس أصلا. وفي الوقت ده بريشكا بتفتكر إنها شافت ساندي واقفة عند صيدلية معينة وهي بتراقب المنطقة، فبتروح الصيدلية دي وبتطلب منها إنها تشتري كمية كبيرة من العقار ده. ولما الصيدلي بيرفض بتقوله إنها تدفع له أضعاف سعر السوق، فبيوافق يبيع لها مقابل إنها تدفع له الفلوس نقدي، وبيطلب منها تستنى لحد ما يوصل. وبعد شوية بتتفاجئ إن ساندي هو اللي جايب الأدوية دي، ولما بيشوفها وبيحاول يهرب بتقوله إن مشرام اتقتلت وإنه لازم يساعدها، فبينهار وبيقول لها إن كل ده حصل لأنهم كانوا محتاجين فلوس علشان يقدروا يصرفوا على تصوير الفيديوهات الموسيقية اللي بيعملوها. وبيشرح لها إن مشرام كانت عارفة إن دايا بيتاجر في الأدوية دي، وإنه كان بيخزنها في مصنعه بشكل غير قانوني علشان يبيعها بأسعار مضاعفة، ولأنهم كانوا محتاجين فلوس قررت تسرق كمية منها ويبيعوها وبفلوسها يقدروا يصرفوا على مونتاج الفيديوهات. وفعلا نجحت في إنها تسرق أكتر من مرة، لكن في النهاية دايا مسكها وفضل يضربها ويهينها بالكلام لحد ما فقدت أعصابها وقتلته. وفي الوقت الحالي بتقرر بريشكا تروح معاه للمصنع علشان تتأكد لو كلامه صح، وفعلا بتلاقي كمية كبيرة من الأدوية متخزنة هناك. ولما بتبدأ تجمعهم بيظهر شخص مقنع وراها وبيخبطها على دماغها فبتفقد الوعي. ولما بتفوق بتلاقي جوتام وساندي متكتفين جنبها وبتتصدم لما بتعرف إن القاتل هو نفسه الشاهد على الجريمة. ولما بتلاقي إزازة الكحول جنبها بتدلقها على الأدوية وبتهدده إنها تولع فيها، وبتطلب منه يحكي لها مين اللي قتل مشرام، فبيعترف إن هو اللي عمل كده وبيقول لها إنه كان شريك دايا في تجارة الأدوية، وإنه لما حاول ينصب عليه قتله. ولأن مشرام كان حظها سيء كانت موجودة في المصنع وشافته وهو بيقتله فاضطر يخلص عليها هي كمان. وفي الوقت ده الولاعة بتقع من بريشكا على الأدوية وبتحرقهم، وده بيخلي القاتل يفقد أعصابه، وبيكون لسه هيقتلها ساندي بيخبطه على دماغه وبيخلص عليه، لكن في رصاصة بتخرج من المسدس بالغلط وبتيجي في رجله جوتام. ولما بريشكا بتنقله للمستشفى وبتشوف قد ايه المصابين محتاجين العقار ده بتخرج تجيب الباقي منه من العربية وبتوزعه عليهم. ولما الصحافة بتسألها هي جابته منين والدولة بتعاني في عجز في توفيره بتقول لهم إنها مجرد وسيطة، وبتقول لهم إن رئيس الوزراء هو اللي طلب منها توزعه، وبسبب ده رئيس الوزراء بيتبسط منها وبيديها الشقة اللي وعدها بيها لأن بفضل كلامها عنه الناس انتخبوه مرة تانية. وفي النهاية بنشوفها وهي بتهتم بباباها وجوتام، وفي الوقت ده حد بيرمي عليهم من الشباك إزازة مولعة، ولما بتخرج تشوف مين بتتفاجئ إنه ساندي، وبتعرف إنه عمل كده لأنه متضايق منها بسبب إنه اتورط في جريمة القتل وهو بيحاول يحميها. ولحد هنا بيكون خلص فيلمنا النهاردة وبيعلمنا إن مفيش أي جريمة كاملة، وإن أي جريمة مهما كانت صغيرة علشان تخبيها ممكن تعمل جريمة أكبر بكتير. ولو عجبك الفيلم ما تنساش اللايك والشير وتفعل زر الجرس وسيب لنا رأيك في الكومنتات وقول لنا إيه الأفلام اللي حابب إننا نلخصها لك.